لو سمحت حتى اكسب الوقت وياك. طبقنا لا كان امورنا احسن. اي المريض اللي تنطوه بلازما دم صار واقع حال. المريض اللي تنطوه بلازما دم ايش قد ويتماثل للشفاء، يصير يقدر يعني مثلا يقوم يتحسن؟ اكون صادق وياك، عندنا حالات خطره جدا خلال 6 ساعات. هو المريض اللي داخل، احنا الفئة اللي استهدفناهم بالبحث اللي اجريناه بالدائره، البحث استهدفنا اللي حالاتهم جدا خطره. زين. يعني هذا اللي هو نايم على مغذي وعلى اكسجين وعلى ventilator و tube، هذا ما يقدر ياكل. اقسم بالله خلال الساعات الاولى 6 ساعات الى 48 ساعة يكمش الماعون والاكل وتنفتح شهيته ويبلش ياكل ويبلش ال oxygen saturation يرتفع عنده. زين. ولكن جميل. جميل. زين، هذا الموضوع ليش ما تعتمد الدولة بشكل اساسي دكتور، بحيث تعتمد انه على بلازما الدم حتى نقدر نقلل من الاصابة، نقلل من المرضى بهذا الفيروس؟